عسلامة، مرحبا بكم. اليوم باش نعملوا مع بعضنا recette جديدة، cake voyage. ان شاء الله يعجبكم. Moule جديد، هو اول مرة انا زاده باش نستعمله. ان شاء الله تو نشوفوه مع بعضنا. باش ناخذوا اول حاجة زبدة، نركضوها هي والسكر، sucre vanillé، نركضوهم بالقدا لين يبيضوا، وشوية رشة ملح. بعد ناخذ العظم، نحاول نزيدو بالكعيبة بالكعيبة، ومن بعد نخليهم يتركضوا مليح، يتركضوا بالقدا لين يبيضوا، يطلع ال mélange. ناخذ بعد الفارينة والكاكاو والخميرة اللي غربلتهم، نخلطهم، وناخذ 100 مليلتر حليب دافي، نصبو زاده ونخلطو بشوية بشوية. ناخذ ال moule متاعي هذاك هو اللي قلت لكم عليه، وكان فيه tube هذاك في الوسط، دهنته انا بالزبده وعملت ال papier cuisson هذاك الوسطاني. من بعد باش نعملو فيه كريمه، تو نشوفوه مع بعضنا. نصب ال moule الخليط متاعي الكل ونحطو يطيب 180 degrés ساعة غير ربع. ناخذ توا 100 grammes de chocolat blanc لل fourrage هذا الوسطاني، نصب عليه 100 millilitres crème liquide. دوب ما بدات تغلي، دوب ما تهز غلوه، ونحرك، نحاول نذوبها. حتى كان ما حبيتش نستعمل ال bain-marie باش تذوب لي الشوكولاته، يلزمها تذوب الكل بالقدا بالقدا حتى تولي هكا ال texture نتاعها. نغطيها ونخليها، وبعد ناخذ 140 147 grammes crème liquide تكون بارده، نصبها، نخلطها على ثلاثة مراحل. نخلط المرحلة الأولى وبعد نحرك، وبعد نزيد ناخو نصب زاده مرة ثانية، ومن بعد نركضها لين تولي هكا عاقدة هكاكا ال texture نتاعها، ونخليها تبرد. ناخذ الكيك نتاعي بعد ما طاب، نحط الكريمة في ال poche ونعبي كل وسط الكل هذاك كما تشوفوا توا. تنجموا زادا تختاروا اي كريمة اخرى حسب ال choix نتاعكم. ال glaçage اللي باش نغطي به الكيك، خديت 150 غرام chocolat noir، قصيتها طروف طروف وخلطتها بال crème fraîche، غليتها شوية وصبيت عليها شوكولا، وبعد خديت الزيت باش تعطيني اللمعة من فوق، و60 غرام noisettes concassées، نخلطها مع الشوكولاتة هذيك، نحركها مليح. ناخذ الكيك ونصب ال glaçage الكل من فوق، نخليه يهبط على جناب بالقدا باش يغطي الكيك الكل. كما تشوفوا هكا نهبط ونعمل كمية باهية باش تتغطي لي الكيك الكل. كما تشوفوا هاكا توا الكيك حضر، هاكا الكريمة في الوسط بيضة مزيانة وال glaçage زاده مزيان. ان شاء الله يكون عجبكم وعجبتكم ال recette، ان شاء الله تجربوه وتعطيوني رايكم. بسلامة.